أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلغ المطيب طيب من पाक لا إله إلا الله محمد رسول الله كما شهادة من واحدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تسع كلمات تمجيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Karam kalmat tauhid la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyul la yamutu abadan abada zul jalali wal ikram biyadil khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فجب كلمة أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شيشم كلمة ردك اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به واستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله.